أتلقى بانتظام رسائل من المربين يفشلون في فقس البيض، أي أن الأجنة التي يحتوي عليها البيض تموت في فترة الحضانة. يفكر العديد من المربين في الحال أنه بسبب السالمونيلا، وذلك خطأ لأنه ليس دائما المشكل الأساسي في ذلك، في حين أن جميع الإصابات معا بما في ذلك السالمونيلا تمثل أقل من 5% كسبب لموت الفراخ. فلماذا يموت الفراخ؟ معظم الفراخ الذين يموتون في البيضاء إما في الأيام القليلة الأولى من الحضانة أو بدلا من ذلك في الأيام القليلة الأخيرة من الحضانة، فيمكن اعتبار وفاة الأجنة في غرفة تربية كبيرة بنسبة 5% نسبة طبيعية. أي شيء أكثر من هذا فيجب أن يثير الشكوك حول وجود مشكلة في طيورك. بالنسبة لأولئك منكم الذين يواجهون مشكلة مع الفراخ المتوفين، فلنلقي نظرة على المشاكل المحتملة التي يمكن أن تنشأ مع كل فترة من فترات الحضانة بمزيد من التفصيل، ونذكر الحل لكل مشكلة. في بعض الأحيان يخطأ بتحديد البيض بالعقم عندما يكون في الواقع مخصبا، ولكنه عانى من الموت الجنيني المبكر. السبب المعتاد هو الحضانة السيئة التي تؤدي إلى أن تصبح البيضة باردة بعد بدء التطور. الأسباب المحتملة تشمل مواد التعشيش غير السليمة، التدخل الزائد من قبل المربي، السيطرة غير الكافية على الفاش، الاكتظاظ في القفص، التصميم السيء للأعشاش، المنافسة مع الطيور الأخرى داخل القفص، الأبوة الأمومة الضعيفة، والعش الساخن أو البارد. أو أيضا يكون البيض معرضا للإصابة بإصابات من نوع الاهتزاز في وقت مبكر من الحضانة، مما يمكن أن يسبب هذا الاهتزاز أو الجرح الجنين النامي إما مباشرة أو عن طريق تمزق الصفار، فتموت البيضة. إن وجود حلقة الدم يدل على الموت الجنيني المبكر، وهذا هو العارض المباشر. لذلك فإن تربية الطيور في بيئة معتدلة وثابتة والامتناع عن هز العش والبيض سيساعد على ضمان عدم حدوث موت جنيني مبكر. وأيضا يجب التأكد من عدم وجود أي سبب يجعل الزوج يهجر حضانة البيض ويخرج لخارج القفص، إما بسبب الأسباب التي ذكرناها سابقا أو لسبب آخر غير هجرة الزوج لحضانة البيض، وهو الوراثة. فإذا كنت تشك في أن الوراثة هي السبب، فعليك إقران طيورك بزملاء جدد غير مرتبطين بهم عائليا. قد تموت الأجنة أيضا خلال فترة الحضانة، وعادة بسبب قصور العناصر الغذائية. في هذه المدة عندما يموت الجنين يتلقى الكتكوت النامي التغذية من صفار البيض، ويمكن أن تعكس الوفيات هنا مشاكل التغذية عند الأم. من المرجح أن تنتج الإناث المغذية بشكل صحيح صفارا مغذيا يدعم الأجنة الصحية التي تعيش بصحة جيدة، ببساطة عن طريق تغذية مزيج من البذور وتوفير عظم سيبية كمكمل كالسيوم، فإنه لا يمكن إعداد الإناث للتكاثر الناجح. لذلك في هذا الحل يجب اتباع النظام الغذائي المذكور في سلاسل التفريخ بالتأكيد لتجنب وقوع مثل هذا المشكل في البيض. على الرغم من أن الأجنة يمكن أن تموت من العدوى في أي وقت أثناء الحضانة، إلا أنها في هذا الوقت من النمو تكون أكثر عرضة للخطر. بالتأكيد هناك بعض الالتهابات التي يمكن أن تحملها الأم والتي يمكن أن تصيب المبيض
كالكلاميديا والسالمونيلا. يمكن دمجها في البيضة وقت تكوينها في مبيض الأنثى، ومن ثم تصيب الجنين وتقتله أثناء نموه. يمكن أن تنتقل العدوى عبر جدار قناة البيض إلى البيضة عندما تكون البيضة ما زالت في تكون داخل الأنثى. ومع ذلك فإن هذه الأنواع من العدوى التي تدخل البيضة قبل وضعها قليلا. لذلك كسبب ثاني الأعشاش القذرة سيئة التهوية أو شديدة الرطوبة تؤدي إلى تلوث قشرة البيض وانتقال العوامل المعدية لداخل البيضة. لذلك مجرد اتساخ البيض يجب القيام بغسله وتتبع خطوات المقطع الذي يتحدث عن طريقة كيفية تنظيف البيض والمذكور في المقطع. عند الفيزيولوجيا المعقدة للفقس يكون الفرخ عرضة للمشاكل. درجة الحرارة أو الرطوبة العالية جدا أو المنخفضة خلال هذا الوقت ستؤثر سلبا على الفرخ. المشكلة المعتادة هي ارتفاع درجة الحرارة أو انخفاض الرطوبة. لذلك يؤدي هذا المزيج إلى أن يصبح غشاء القشرة صلبا وجافا، وهذا يمكن أن يؤدي كتكوت صحي إلى جنين بقوة مستنفذة فيموت. بالإضافة إلى ذلك يصبح الفرخ سريع الجفاف. أنا متأكد من أن العديد منكم بمن فيهم أنا قد قمنا بمساعدة في فقس هذه الكتاكيت فقط للعثور عليها ميتة في وقت لاحق. غالبا ما تموت هذه الكتاكيت لأنها جافة جدا. مثلها إذا ما أعطيت قطرات صغيرة من الماء فغالبا ما تمتصها جشعا وتعيش. وتسمى هذه الكتاكيت الجافة بالكتاكيت اللاصقة بسبب الطريقة التي تلتصق بها أغشية القشرة الجافة. وللأسف غالبا ما يتم العثور عليهم ميتين بعد الفقس في نصف ذلك أو بعد أيام. إذا تمت إزالتها من القشرة مباشرة فغالبا ما ستجد بها أكياس صفار غير ممتصة، وغالبا ما يكون هناك زلال جاف في البيضة أيضا. لذلك لتجنب مثل وقوع المشكل هذا في درجة الحرارة والرطوبة يجب احترام مواسم تفريخ الطيور. وأيضا لتوفير معدلات الفقس العالية باستمرار من الأهمية أن تتاح للطيور المتكاثرة أحواض استحمام في الأيام المرتقبة للفقس. إذا لم يكن ذلك ممكنا ولا ترغب الطيور بالاستحمام يمكن أن تعرض الجانب السفلي والبطن للأنثى وأيضا البيض بشكل خفيف بالماء من رشاش. وفي معظم الأنواع من الناحية المثالية يجب أن يكون للعش نسبة رطوبة تصل إلى 70%، ويحتاج الطائر الحاضن الاحتفاظ بالبيض في درجة حرارة تتراوح بين 36.5 إلى 37 درجة مئوية. إذا لم تكن متأكدا يمكن وضع مقياس الحرارة والرطوبة في الغرفة أو في الأعشاش. باختصار لهذا المقطع يمكن تحسين قابلية التفريخ بشكل كبير من خلال 3 خطوات بسيطة. أولا عبر تحسين التغذية في الأشهر السابقة للتكاثر، لأنه يجب أن يعلم الجميع التغذية هي أساس نجاح تفريخ الطيور. الخطوة الثانية وهي الأعشاش النظيفة لكل دورة تفريخ، والاستمرار في تنظيف الأعشاش إذا استدعى الأمر ذلك عند فقس البيض أو بعد فقس البيض أيضا. الخطوة الثالثة وهي توفير أحواض استحمام في الأيام المقبلة على الفقس.
إذا لم يساعدك حضور هذه الأمور، فيمكنك الاتصال بنا لمراجعة بيئة طيورك وممارساتك، أو اختبار الأنثى بحثا عن أي عدوى أو إجراء تشريح للبيض. ولا تنسوا الاشتراك والتعليق.